الأستاذ، بقال الأستاذ، بقال الله. محدش يتحرك بقى، محدش يتحرك يا جماعة. خلينا واقفين، خلينا واقفين عشان محدش يقول لنا حاجة. احنا واقفين اهو، مش هنتحرك، بس هنتحرك. احنا واقفين، محدش هيتحرك. خليكوا واقفين يا جماعة، محدش حاجة خالص، محدش حاجة خالص. ايوه يا محمد، كلم السواق. حاضر، لا اصبر بقى، مش عاجب. شوف رزه كان واقف هنا، محدش حاجه يا جماعه. الناس اللي واقفه قدام على اليمين.